السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا غادي نوريكم كيفاش نحيدو الكونت جيميل جالاكسي جراند بريم برو. متنساو الشيما، خصنا نحيدو الشيما من بعد نحيدو الجيميل. دابا على بركة الله غادي نوريكم على فوليوم باور، فوليوم هوم، وفوليوم رفع الصوت، فوليوم بليس. نحيدو الفوليوم باور، نبقى موركين على الفوليوم بليس الفوليوم هوم. من بعد طلع لينا هاد الفيديو نوريكم على باور، نقول هوم وبليس ضغطة واحدة، نتسناو. فوالا تطلع لينا الشاشة بحال هكا. عرفت كي تتبان لكم مزيان. نهبطو بالفوليوم موان، نزلو حتى ويب داتا فاكتور ريزيت، نديرو اوكي بالفوليوم باور، نزلو بالفوليوم موان يس، نديرو اوكي بالفوليوم باور. فوالا التليفون غادي يتفورماطا. من بعد روبوت سيستيم نديرو اوكي، ديما اوكي بالفوليوم باور. فوالا التليفون دابا مفورماطا نهائيا. حبس شويه الفيديو فيما تسناو تيشعل التليفون. فوالا من بعد هاد العمليه ديال الفورماطاج التليفون شعل. نديرو ديماري اوكي، دخلو الكود ديال الويفي، كونيكسيون. نتمنى الصورة تبان لكم مزيان. فوالا اكسبتي تو سويفون. فوالا هنا تيطلب ليك، تيقول لك بانه خصك تدخل الجيميل اللي كان فيه في التليفون قبل ما يتفورماطا، دونك ما عارفينوش. نرجعو وتور وركعوا على بوتيهم هوم 3 الخطرات، طوا كليك 3 الخطرات. فوالا طلع لينا التول باكس، نديرو حرف ال، نديرو بارامتر تول باكس، نوركو 3 الخطرات على البوتي فوليوم هوم باش ديزاكتيفي الصوت ديال التول باك. فوالا ماشي اي كومونتير. هنا ابروبو دو سويتش اكسي بور اون اندرويد، هنا وريكو اوكي. هاد الفيديو هذا وريكو على 3 النقاط الفوق، نديرو بارطاجي، نديرو اليوتيوب. فوالا هذه هي الثغرة. هانيني هنا
لا نديرو اديت روم اف بي باي باس. فوالا ندخل عليه، ندخلو هاد السيت هذا اديت روم باي باس جوجل. نديرو روتور، لا نديرو هادي هادوما هادي دروم بوان كوم باي باس باش ندخلو ديريكتومون للتيليشارجمون. نتمنى الصورة تكون تتبان ليكم. نتيليشارجيو هذا اف ار بي ادي دروم باي باس اف ار بي ادي دروم ابليكاسيون هادي كلوز. Voilà, télécharger le fichier enregistré. نرجعو للسيت، نفس السيت اللي دخلنا فيه. تيليشارجيو ابليكاسيون لانش. فوالا نهبطو ليكرون بحال هاد الطريقة. فوالا نديرو فافوري تحت هانيني هيستوريك دو تيليشارجمون. انستالو هاد اف ار بي ادي دروم paramètres source inconnue. ok suivant installé. Voilà, ouvrir, position, bien location, oui, نرجعو هنساوي ابيكس لانش ابليكاسيون بارامتر نفس العملية source inconnue. ok installé. ouvrir, next شفتو هاد الاشارة هذا هوم سكرين. فوالا كونسول هنا ارجع نديرو نفس العملية 3 الخطرات. نديرو ال بارامتر تول باكس 3 الخطرات في ايد كومونتير assistant 3 points partager YouTube. هنا نديرو جوجل. هنا نكتبو تقريبا نفس العملية تنعاودوها هادي دروم. فوالا هنا نمشيو كاع ديجا تيليشارجينا الفيشي، نمشيو ديريكت فافوري هيستوريك دو تيليشارجمون اف ار بي باي باس. ok source inconnue. ok installé. ouvrir,
position. Voilà, déjà activé. Autour, Apex Launch, paramètres, sur Symfony installé. Ouvrir. Voilà. Paramètres. Le paramètre. Sécurité, convoyage et sécurité. نزلوا لتحت. Autres paramètres de sécurité. Administrateur du préférique. أنا localiser mon iPhone, désactiver localiser mon iPhone. نرجعوا البارامتر، نمشيو ابليكاسيون، نقلبوا على جوجل، ماشي هذا الجوجل هذا، نديرو ليه ديزاكتيفي. نمشيو السيرفيس كيقول بلاي. فوالا السيرفيس جوجل بلاي نديرو توا ديزاكتيفي. نرجعو نتأكدو هنا توت لي زابليكاسيون هاد لافريش، نشوفو ديزاكتيفي. فوالا هما مديزاكتيفيين. نمشيو الكونت، اجوتي كونت جوجل. فوالا اجوتي كونت جوجل. هنا ندخلو الكونت جوجل. دابا بغيتي تدخل كونت جديد، راه عندك انا كري كونت، بغيتي تدخل الكونت اللي ديجا عندك راه ديرو. انا نشوف .com suivant. ندخلو مود باس. فوالا دخلنا مود باس suivant. فوالا اكسبتي. فوالا هنا فوالا الكونت جوجل كاين. نمشيو هنا les applications désactiver، نديرلهم activer. go server multiply activer. Voilà. J'ai l'écran sécurité. Notre paramètre de sécurité. Administrateur du périphérique. On a localisé mon appareil. Les activé. Voilà. On va démarrer le téléphone. Au démarrage. C'est là où le téléphone a trop démarré. هنا طلع لي فيه مشكل، غادي نحاول ما امكن نحل التليفون ونعاود نحيد لا باتري ونرجعلو.
ديروه في الشارج حيت قريب يسالي الشارج. فوالا إذا طفى ليا التليفون ديماغي. سويفون اكسبتي تو سويفون. سمحوا لي بزاف على التصوير حيت يلاه بادي هاد القناة هادي تنصورها بالتليفون. نتمنى ان شاء الله من هنا لقدام يكون جودة الصورة تكون مزيانة، حتى انا تكون عندي شوية تجربة في التصوير. واخا هاد المواضيع هادي كنت باغي ندير القناة شحال هادي و تنعكس كل مرة تنقول اليوم بدا. كان عندي بزاف ما يتقال في هاد الدومين هذا. فوالا لو كونط اجوتي سويفون. دونك العملية نجحات. نتمنىكم تشجعوا هاد القناة. بطبيعة الحال اللي عجبو الفيديو اللي ما عجبوش راه بطبيعة الحال غادي يدير ديسلايك، ما كاين حتى شي مشكل. المهم الهدف ديالنا داكشي اللي تنعرفو ونوريه لكم نستافدو. مازال نطلق كل مرة غادي ندير لكم مواضيع خارج على هاد الدومين هذا، لكن من بعد ماشي دابا تنخصص ليه واحد الوقت ديالو الحياة اون جينيرال. فوالا انيوري. صافي دابا الكونت دخل، العملية نجحات. فوالا انيوري تيرميني. فوالا التليفون هو تحل فيزومون. ممكن ديزانستالو لي زابليكاسيون اللي دخلنا قبيله ديال ابيكس لانش وسميتو، ممكن باش نحيدو داكشي ونخدمو عادي. ولا طريقة ساهلة كلشي تعرفها، نمشيو للتليفون ديريكتومون ونديرو انيسياليزي باش تحيد كاع داكشي اللي فيه هاد الكونت اللي دخلنا و دوك لي زابليكاسيون. شارجمون د 10%. ما نقدرش ندير غير انيسياليزي دابا، ولا غدير غير انيسياليزي غيطفى التليفون غادي يشحال وغيخدم ليك عادي. انا دابا عندي هاد 3% ديال لا باتري، غادي نحاول. فوالا الكونت هاد الكونت جوجل هذا راه دخلناه هو هذا. نديرو ليه سيبريمي لو كونت، حيدو كاع باش ندخلو كونت اخر، مكاين حتى شي مشكل. شو لي زابليكاسيون اللي دخلنا بحال هادي ابيكس لانش نديرو ديزانستالي. نمشيو للبارامتر، نمشيو لي زابليكاسيون هادو. لي زابليكاسيون هادو راهم كراكين، يستحسن نحيدهم من التليفون. فوالا اف اف بي ديزانستالي. فوالا كما دي قبلهم واش السيستيم شتي اوتوريزي. فوالا ديزانستالي. نشوفو اللي دخلنا قبيله ابليكاسيون تاعش. فوالا نمشيو مي فيشي. مي فيشي ربما كاين هنا مي فيل. فوالا تيليشارجمون. نمسحو هاد لي زابليكاسيون هادو نديروهم سيبريمي. نمشيو هنا ابليكاسيون فين هما ابليكاسيون. دونك مكاين حتى وحده
تيشارمو ما كاين حتى وحدة صافي. دونك ممكن تستعملو التليفون، ما كاين حتى شي مشكل. فوالا، السلام عليكم.